هادشي اللي عجبني انا. انا كيجيوني التواركه ما عرفتش، كيجيوني متولين بزاف هادشي، اي حاجة كيديروا على حقها وطريقه. هادشي اللي عجبني ماساج. واقيلا الناس اللي عندهم زغب في زرهم. وهذا راه ولا داخل الحمام، ماشي حلاق، هذا ولا داخل الحمام. شي اللي عجبني كنلقى لي ودني بحال هكا. المهم انا بعدا في تواركه، سواء في الحلاقة ديالهم في الماكلة ديالهم، كيجيوني متولين كيديروا خدمة طراق. يا راه كثير. تخرج من عنده هذا تمشي للدار تنعس. بارميجانو شنو هذا اللي عجب؟ صابون، يمكن صابون طبيعي. كتجيني خدمتهم نقية الصراحة، وكيحبوا داكشي اللي كيديروا، داكشي.